السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في لايف ميديسن جروب. تكلمنا فيما سبق من سلسلة كورس الأطفال علاج نزلات البرد والإنفلونزا والتهاب اللوز وعلاجها، والتهاب العيون والأذن وعلاجه، والتهاب المسالك وعلاجها، وأيضا تكلمنا عن النزلات المعوية والمغص والانتفاخ في الرضع والأطفال وعلاج الديدان في الأطفال، وتعرفنا كيفية حساب جرعات الأدوية في الأطفال. واليوم حنتكلم عن موضوع مهم هو الأنتي كاف، أدوية الكحة. موضوع أدوية الكحة موضوع طويل سيتم فيه شرح الفرق بين الأدوية الموجودة في السوق، حيث أن أدوية الكحة في السوق هلبة ومختلفة في تركيبها واستخدامها على حسب نوع الكحة والسن والنوع الدواء اللي نستخدمه والحالة المادية لكل مريض. أي حد يشكي من كحة جافة نسأله في أعراض تانية للإنفلونزا، صداع، تكسير، سخونية، احتقان، طالع من بردة أو لا، إنفلونزا ومصحوبة بالكحة جافة وممكن تطول بعدها فيما يسمى في البوست فايرال كف. لو الكحة كانت شديدة وطولت عن أسبوعين يعني غالبا دخل في الأكيوت برونكوتايتس. والأدوية الكحة الجافة تحتوي على الدكسوميتروفين، تعمل على مركز الكحة في البرين وتقلل من الكحة. وأدوية الكحة بالبلغم قد تحتوي على الميكوليت، مذيب للبلغم زي البروموهكسين، وطارد للبلغم زي الإكس بكترونيت، والموسع للشعب زي البرونكو دايليتر زي الأمانيوفيلين، والأنتي هستامين للرشاح والعطس مصاحب للبرد زي الكلوروفينورمين. ممنوع استخدام مضادات السعال التي تستخدم في الكحة الجافة لأنها تمنع الكحة اللي هي ميكانيزم طبيعي بيحاول طرد البلغم برا الجسم. بعض الدكاترة فقط توصف شراب الكحة في حالة الكحة بالبلغم الشديدة ملعقة واحدة قبل النوم، وبعض الدكاترة بتفضل وصف الأدوية الطاردة ومذيبة للبلغم صباحا وفي العصر فقط وليس في المساء لأنها تزود الكحة أثناء النوم. أنا قلت لكم معلومة هذه باش ما تستغربش في الوصفة لما تجيك للصيدلية، لازم تكون عندك خلفية عن الموضوع. وقبل وصف أي دواء كحة لازم تسأل سؤالين: قداش عمره أو وزنه، وهل كحة جافة ولا بالبلغم. أدوية دراي كف دروب غالبا تستخدم في الرضع بسبب سهولتها عن أدوية الشراب. هذه أدوية عبارة عن أعشاب، وهذه أأمن حاجة في الرضع والأطفال أقل من سنة زي المينيو جافة جوافة، جرعة 4 إلى 8 نقط 3 مرات يوميا. سينكويد دروب الجرعة في الأطفال أقل من سنة 10 نقط 3 مرات يوميا. هذه من أدوية قليلا مصنعة كيميائيا مستخدمة في الأطفال أكبر من شهرين فقط. أدوية شراب الكحة جافة المصنعة من أعشاب طبيعية زي سندراي والفولونين والألفولين دراي، جرعة 2.5 ملي 3 مرات يوميا. أدوية سيرب للكحة مصنعة كيميائيا ابتداء من 2 سنين زي سينكويد سيرب والبيكتو برو، جرعة من 2 إلى 6 سنين 2.5 ملي 3 مرات يوميا، ومن 6 سنين إلى 12 سنة 5 ملي 3 مرات يوميا. زرابيط للكحة الجافة زي سيلجون نصف زربوط 2-3 مرات يوميا. نأتي إلى علاج الكحة بالبلغم. من الأدوية القليلة المصنعة كيميائيا ممكن استخدامها في الأطفال بايزولوفان دروب وسيرب. الجرعة في الأطفال أقل من سنة 8 نقط 3 مرات يوميا، والسيرب 2.5 ملي 3 مرات يوميا. أشهر السايد افكت ليه هو اضطرابات الجهاز الهضمي GIT upset. أدوية شراب للكحة بالبلغم زي السينويت والبرونكو سيرم. الأنواع الموجودة تختلف في مكوناتها وبنختارها على حسب احتياج الحالة. في منها تحتوي على طارد للبلغم أو مذيب أو موسع للشعب، ماكولات زي البيزولوفان والميكوسول زي البرونكو برو. الجرعة من 2 إلى 6 سنين 2.5 ملي 3 مرات يوميا، ومن 6 سنين إلى 12 سنة 5 ملي 3 مرات يوميا. ماكولات مع البرونكو دايليتر زي الميكلوفيلين سيرب، الجرعة من 2 إلى 6 سنين 1.5 ملي 3 مرات يوميا، ومن 6 سنين إلى 10 سنين 2.5 3 مرات يوميا.
2.5 ملي 3 مرات يوميا. أكثر من 10 سنين 5 ملي 3 مرات يوميا. في دكاترة ما تحباش في السن الصغير نظرا لاحتوائه على الأمونيوفيلين، لأن الفرق بين الجرعة العلاجية والجرعة السامة قريبة. اكسباكتورنت مع الكف سديتيف زي البرونكوفين والتوكسام. بعض الدكاترة بتقول ان الادوية هذه غير منطقية لان كيف يهدي الكحة وطارد للبلغم. عموما نتائجهم اقل من الانواع الثانية. مايكوليت مع الاكسباكتورنت والبرونكودايليتر زي الاوسبكت. جرعة من 2 إلى 6 سنين 2.5 ملي 3 مرات يوميا، ومن 6 سنين إلى 12 سنة 5 ملي 3 مرات يوميا. موسعات للشعب مفيدة عموما للكحة وخصوصا للكحة في مرضى الحساسية الصدر. مايكوليت مع اكسباكتورنت والانتي هيستامين زي الالتراسولف. الجرعة من 2 إلى 6 سنين 2.5 ملي 3 مرات يوميا، من 6 سنين إلى 12 سنة 5 ملي 3 مرات يوميا. هذا من أفضل الأدوية في أدوية البلغم. مايكوليت مع اكسباكتورنت والأنتي هيستامين والبراستيمول زي توبلاكس سيرب. جرعة في الأطفال 5 ملي 3 مرات يوميا، جرعة زي أدوية الأعشاب. تحاميل أو زرابيط ركتوبيلكوس زربوط 2-3 مرات يوميا. هذا مشهور في البرد والاحتواء على البراستيمول. أدوية الكحة الجافة وكحة البلغم زي البلسم والبرونكو سيرب والتوركس والبروسبان والهيدلكس وغيرها من شركات. وفي منتج جديد يحتوي على السيكاف. وفي منتج جديد اسمه السيكاف يحتوي على الفيتامين سي وإي وزنك والعسل وهلبة تركيبات، وأيضا نبات اللبلاب يمشي للكحة الجافة والبلغم والبرد. يعطى 3 مرات. أدوية الكحة بالأعشاب تعطى 5 ملي من 3 سنين 5 ملي 3 مرات يوميا مدة 4-5 أيام. وشكرا لكم واستودعكم الله، ونشوفكم في الحلقة الجاية.